من أو ما أكثر شيء تقدره في حياتك؟ في معظم حياتنا نرغب في أن نكون في مكان آخر، أو ربما أن نفعل شيئاً آخر، أو حتى أن نكون مع شخص آخر، ونفوت ما يحدث في اللحظة الراهنة. ننشغل بالتفكير في أعمالنا وعائلاتنا وأحلامنا، مخاوفنا، وننسى أن التوقف هو وسيلة لتقدير قيمة الحياة. حين تختبرون مباشرة الشعور بأنكم على قيد الحياة، تشعرون بالامتنان حتى ولو للحظة. هذه هي الأشياء التي قد نعتبرها من المسلمات حين ننشغل في حياتنا اليومية. نسعى دائماً وراء المستقبل، وننظر دائماً إلى الماضي، ولا نقدر أن العقل الذي قد يكون مزعجاً في بعض الأحيان قادر أن يكون سعيداً وصحياً. في هذه الحلقة سوف نستكشف الامتنان، ونتعلم من خلال التقدير كيف نقع في حب الحياة مجدداً. Headspace، دليل للتأمل. مرحباً، أنا أندي، وأهلاً بك في دليل هيدسبيس للتأمل. منذ سنوات كنت أعمل في عيادة، حيث كنت أقابل من يأتون لتعلم التأمل أو تعلم السيطرة على أمور معينة في حياتهم. وفي إحدى المرات جاءني شاب، وكان يعاني في الأساس من شعور بالتوتر في حياته، ويشعر أن عقله لا يهدأ. كنا نقوم بتمرين مشابه للتمرين الذي سنقوم به اليوم عن التقدير والامتنان. وفي بداية التمرين سألته سؤالاً: من أو ما أكثر شيء تقدره في حياتك الآن؟ وفي نهاية التمرين بدأ متأثراً بشكل واضح وغير مرتاح. لم أسأل، ولكنه هو من اقترح أن يشاركني ما حدث له أثناء التمرين. فقلت: بالتأكيد، لكنك لست مضطراً. فقال: نعم، لكنني أشعر بالذنب. فقلت: بالتأكيد، أخبرني. فقال: أنا شخص محظوظ جداً، لدي عمل، ولدي أسرة رائعة وأطفال صغار، أشياء كثيرة رائعة، ولكن حين سألتني عما أقدره، ما يتبادر إلى ذهني هو فنجان القهوة الصباحي. وقال إن ذلك يشعره بعدم الارتياح. ثم تعمقنا في الفكرة، وبينما كان يتحدث عن تلك اللحظة من يومه، برغم امتلاكه كل تلك الأشياء التي يستمتع بها ويقدرها، لكنها لحظة من الصمت والسكون. تحدث عن رائحة القهوة وطقوس إعدادها. هناك هدوء عميق في تلك اللحظة، إنه بمثابة تأمل في حد ذاته. وجميعنا نمر بتلك اللحظات خلال اليوم، الفرص التي يمكننا أن نكون حاضرين فيها لنشعر بامتنان أكبر في حياتنا. حين يتعلق الأمر بالشعور بامتنان أكبر في حياتنا والعودة الفعلية إلى حب الحياة مجدداً، هناك طرق مختلفة لتحقيق ذلك. إحدى هذه الطرق هي البدء بالعقل المفكر، وأعني بهذا التفكير الأمور التي تسير على ما يرام في حياتنا. قد يكون شيئاً يحدث كل يوم، قد تكون صحتنا الجسدية، قد يكون الناس الذين حولنا، قد يكون البيئة أو المكان الذي نعيش فيه. طرق عديدة يمكننا من خلالها أن نجد جوانب من حياتنا تسير بشكل جيد. الصعب عند التفكير في الأمر هو أنه لا يرتبط بالضرورة بالقصة التي تدور في أذهاننا، مع تلك المساحة داخل أنفسنا حيث يكمن الشعور بالتقدير وبالامتنان. وجميعنا مررنا بتلك اللحظة من قبل، حيث لأي سبب من الأسباب أثر بنا شيء ما أو شخص ما بطريقة تسمح لنا باختبار الشعور بالامتنان. لهذا علينا خلق مساحة لذلك. حين أفكر في الدير، كان أحد أول الأشياء التي نفعلها هو التأمل في الطبيعة الثمينة للحياة. في الصباح الباكر، بدلاً من القفز من السرير،
كنا نجلس في السرير ونتوقف ل20 أو 30 ثانية لنشعر بالامتنان لأننا استيقظنا في الصباح. قبل كل وجبة نتوقف ل10 أو 20 أو 30 ثانية لنفكر من أين أتى الطعام ولنشعر بالامتنان لوجوده أمامنا. حين نكون مع شخص آخر، بدلاً من التفكير فيما يحدث في حياتنا، يجب أن نكون حاضرين ونقدر الوقت الذي نقضيه مع ذلك الشخص الآخر. هناك الكثير من الفرص المختلفة في يومنا التي يمكننا من خلالها أن نشعر بالامتنان، وطالما نعرف أين توجد وكيف نهتم بها، فسيختلف شكل الحياة والشعور بها وبسرعة كبيرة. هذا ما سنفعله معا اليوم بأسلوب سأقوم بإرشادكم خلاله، يسمى التفكير التأملي، وهو من أساليبي المفضلة للاستفادة من الشعور بالتقدير في حياتنا. إنه أسلوب تأمل غير معتاد لكنه فعال، يمكن القيام به بطرق عديدة لنشعر به حقاً. ولكن لأعطيكم فكرة، فإن ممارسة التفكير التأملي هو طريقة لخلق مساحة في العقل حيث يمكننا اختيار سؤال أو موضوع تأمل وتركيز انتباهنا عليه. وبالطبع حين يتحول انتباهنا إلى أفكار أخرى، نعود ببساطة إلى الموضوع الذي اخترناه. الغرض من أسلوب التفكير التأملي هو خلق مساحة هادئة وصافية في العقل حيث نستطيع أن نطرح سؤالاً. ليس مهماً أن نجيب السؤال، لا نريد أن نكون في حالة التفكير اليومية المعتادة حيث نحاول أن نحل المشكلة. بدلاً من ذلك، نريد أن نلاحظ ما يحدث حين نطرح ذلك السؤال، بفضول لمعرفة ما الذي سيطفو على السطح، وما إن كان فكرة أو شعوراً أو حتى إحساساً مادياً. قد تبدو النتيجة مرتبطة بالسؤال، وقد تبدو غير ذلك. لهذا من الجيد أن نصيغه بصيغة المخاطب ونقول ما رأيك بدلاً من ما رأيي. هكذا يصبح التمرين أقل تصورية والعقل أكثر انفتاحاً وفضولياً بشكل طبيعي. ربما نجلس فحسب ونضحك أو نبكي أو كليهما. في الحقيقة هذا لا يهم، لا توجد إجابة واحدة. المهم هو تعلم الاستماع إلى العقل، وأن نكون فضوليين ومهتمين، أن تفهم أن المهم هو الرحلة وليس الوجهة. ترجع أصول أسلوب التأمل هذا لمجموعة من الأساليب التأسيسية في ممارسات التبت، والذي يبلغ عمرها 1000 عام. يكون هذا أول ما يفعله المبتدئ عند دخوله الدير، ويقضي أسبوعاً أو حتى شهراً فقط في تأمل سؤال واحد يتمحور حول تقدير الحياة البشرية الثمينة. الهدف هو خلق بيئة نلمس فيها المشاعر بدلاً من مجرد لمس الفكرة، مما يضمن أننا ممتنون للحياة لدرجة أنها تصبح ثمينة وإيجابية بينما نحن على قيد الحياة. لماذا إذن من المهم جداً أن نشعر بالامتنان في حياتنا؟ ليست مجرد فكرة جميلة. لقد أظهر العلم أن هذا يساهم في إحساسنا بالسعادة وإحساسنا بالرفاهية عموماً، ويمكنه أن يجعلنا نشعر أننا مختلفون في حياتنا. في إحدى الدراسات طلبوا من المشاركين في نهاية كل يوم التفكير في 3 أشياء في حياتهم يشعرون بالامتنان لها، وعند تدوينها والتفكير في تلك الأمور الإيجابية اكتشفوا أن تخصيص الوقت للقيام بذلك بشكل منتظم لا يساعدنا على الشعور بتحسن في الوقت الحالي فحسب، بل يجعلنا نشعر أيضاً بالسعادة في الحياة اليومية. نتائج الدراسة كانت تعني تحديداً أنه إذا وجدنا طريقة للتعبير عن الشعور بالامتنان في أي وقت من يومنا، يمكنه تحسين سعادتنا بشكل ملحوظ ويجعلنا نتعلم أن نحب الحياة مجدداً. والآن لنأخذ بضع دقائق لتجربة كل هذا معاً بينما أرشدكم في عملية التأمل. كالمعتاد، تأكدوا أنكم تجلسون أو تستلقون بشكل مريح. تذكروا، الشيء الوحيد المهم هو أن تكون أظهركم مستقيمة، بخلاف ذلك فقط استريحوا. لمساعدتكم على تحقيق أقصى استفادة، تذكروا
أنه من الطبيعي أن يشرد العقل، لذا اسمحوا للأفكار أن تأتي وتمضي. الأمر لا يحتاج إلى الكثير من الجهد، إنها المرة الوحيدة في اليوم التي يمكنكم فيها حقاً أن تسمحوا للجسد والعقل بالاسترخاء. ومع هذا الأسلوب تحديداً، لا يهم ماذا يظهر حين تطرحون السؤال. تجنبوا إغراء التفكير في الأمر أو الحكم عليه أو تحليله، فقط ضعوا الأمر يأخذ وقته. ولا تقلقوا إن لم يؤدي إلى الشعور بالامتنان، فهو كأي تمرين تأمل يستغرق وقتاً وبعض الممارسة أحياناً. ولكن الآن ما علينا سوى أن نبدأ وأعيننا مفتوحة، بتركيز هادئ، واعين بالمساحة المحيطة بنا. ومع الحفاظ على هذا التركيز الهادئ، تنفسوا بعمق مرتين، شهيقاً من الأنف وزفيراً من الفم. عندما نتنفس من الأنف، نشعر بالرئتين تتمددان والجسد يمتلئ بالهواء. ومع إخراج النفس، نلاحظ عضلات الجسد وهي تلين مع الزفير. مرة أخرى شهيقاً من الأنف. وعند الزفير هذه المرة، أغلقوا أعينكم برفق إن أردتم، ودعوا التنفس يعود لإيقاعه الطبيعي. نتوقف لحظة قبل فعل أي شيء لتقدير الشعور بأننا توقفنا. لا مكان للذهاب إليه ولا شيء لفعله. نشعر بوزن الجسد يضغط على المقعد وعلى الأرض من تحتنا. ربما نلاحظ بعض الأصوات من حولنا، وبدلاً من مقاومتها ندع الأصوات والأفكار تأتي وتمضي. ننتهز هذه الفرصة لنلاحظ كيف يشعر الجسد. ما إن كنا نشعر بأجسادنا ثقيلة أو خفيفة، وما إن كان هناك إحساس بالسكون أو الاضطراب في الجسد الآن. وبينما نبدأ في ملاحظة هذه الأشياء المختلفة وشعور أجسادنا، نبدأ بملاحظة كيف يتحرك النفس والإحساس بالارتفاع والهبوط. كالمعتاد، نبدأ بشكل عام تماماً، ونلاحظ أين نشعر بتلك الحركة في أجسادنا، إن كانت في الصدر أو الحجاب الحاجز أو المعدة. لا يهم أين نشعر بها، لا حاجة للتنفس بأي طريقة معينة. إن لم تستطيعوا الشعور بتلك الحركة، فقد ضعوا يدكم برفق على معدتكم. وسنبقى مع هذا الإحساس بالارتفاع والهبوط حتى يبدأ الجسم والعقل في الاستقرار. من الطبيعي أن يشرد العقل، فقط لاحظ هذا الشرود ونعود برفق إلى التنفس. يمكننا استخدام النفس طوال التمرين كمكان للعودة.
إذا شارد العقل. بعد أن استقر العقل قليلاً، سنطرح هذا السؤال: من أو ما أكثر شيء تقدره في حياتك الآن؟ نطرح السؤال بنفس هذه الطريقة، كأننا نسأل شخصاً آخر، ونلاحظ ما الذي يظهر. بدون أي توقع، بدون أي حكم، بدون أي عجلة، فقط نسمح لهذا الشعور بالظهور. إذا لم يظهر أي شعور محدد فلا بأس، هذا طبيعي. أحيانا يتطلب الأمر بعض الممارسة. إذا كان هناك شعور واضح، نسمح لهذا الشعور بالبقاء. نستريح في هذا الشعور بالامتنان. إذا لم يظهر أي شعور واضح، نطرح السؤال مجددا بلطف، ونخلق تلك المساحة. نحن لا نفكر فيما يتبادر إلى الذهن، لا نحكم عليه ولا نحلله، فقط نخلق المساحة. وإذا ظهر شعور ما، نسمح لأنفسنا بالبقاء مع هذا الشعور بالامتنان. ومن ثم نسمح لهذا الشعور بالبقاء. نبدأ الآن بإعادة الانتباه إلى الجسد، إلى ذلك الشعور بالوزن والتواصل. إلى الأصوات التي حولنا. ومتى نكون مستعدين، يمكننا فتح أعيننا برفق. نتوقف للحظة ونلاحظ كيف نشعر في أجسادنا وعقولنا. قد يستغرق هذا الأسلوب عدة مرات حتى نشعر بالراحة معه، وليتخلى العقل عن التفكير ويبدأ الاسترخاء حتى نشعر بهذا الإحساس بالامتنان. وكالمعتاد، اجعلوا في نواياكم حمل هذا معكم في حياتكم اليومية، ليس فقط الشعور الذي قد تشعرون به الآن، ولكن أيضاً النية لملاحظة تلك اللحظات في الحياة التي تسير فيها الأمور بخير، حيث يمكنكم التوقف للحظة للتعبير عن الامتنان. بمرور الوقت، يسمح لنا هذا التمرين بتدريب العقل على تذكر هذا الشعور، بحيث يظهر في أحيان أكثر، ومتى يظهر فسيستمر لفترة أطول. وبتدريب العقل بهذه الطريقة، يمكننا أن نشعر بإحساس أكبر بالامتنان، ليس فقط في تأملنا، ولكن في كل جوانب حياتنا، على أمل أن نبدأ في الوقوع في حب الحياة مرة أخرى.
وتذكروا أن التأمل ممارسة. من المهم تكرار هذا الأسلوب لكي نشعر به كجزء من حياتنا اليومية. انضموا إلي في الحلقة التالية حيث سنستكشف التوتر والقلق، كيف نخلق مساحة في أذهاننا من أفكارنا حتى نعيش حياة أكثر سعادة وصحة.